ترنم صبوح صباحي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. So this is the maqam of tarannum. It's called sabahi. It's to keep you awake. أذان الظهر مقامات ترنم ميلودي حجاز. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أذان العصر ميلودي ترنم راست مسلم. The third is the Asr, is the Egyptian style. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أذان المغرب أذان بسرعة كثير. It has to be very quick because Maghrib comes in and goes out. مقامات ترنم سجع. Sajah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. So no mad. أذان العشاء ميلودي والشاكي حسيني حزين يعني هذا. The Isha is the end of the day, so it's a sad melody. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أيد كلمة الحق